السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تحياتي لحضراتكم يا جماعة، وفيديو جديد وحلقة جديدة من أخبار وكواليس النادي الأهلي والكرة المصرية عامة. وما تنسوش أول حاجة بنبدأ بيها الفيديو بتاعنا على السريع الصلاة على النبي، اللهم صل وسلم وزيد وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وما تنساش لايك وشير ودعمكم عشان المعلومة توصل لغيرك بإذن الله. لا صوت يعلو فوق صوت وحديث مباراة القمة ومطالب نادي الزمالك اللي مازال مصر حتى أمس على طلباته، وإن هو مش هيلعب مباراة القمة. ولكن أنا بأكد لحضراتكم إن نادي الزمالك هيلعب المباراة، وعشان نادي الزمالك لازم أكيد هينظر في العقوبات اللي هتكون مستنياه. وكان في اجتماع النهارده لنادي الزمالك الساعة 2، ولكن الاجتماع ده اتأجل لغدا الاثنين علشان يتم النظر فيه والقرار النهائي. ولكن بنسبة كبيرة وبمليون في المية نادي الزمالك هيلعب المباراة. طالع مع حضراتكم علشان اقول لكم على عقوبات نادي الزمالك في حال انسحابه، سواء هو او نادي غيره يعني، ولكن احنا بنتكلم على الوضع الحالي اللي احنا فيه حاليا. هكلمك من اللوائح والقوانين عشان محدش يقول ان احنا بنفتي. احنا جايبين من الاستاذ عامر العميري خبير اللوائح والقوانين. المادة 151 وتنص هذه المادة من لائحة رابطة الأندية حال انسحاب الفريق واستكمال المسابقة تطبع عليه الجزاءات التالية: توقع عليه الغرامات المالية طبقا لفئات المسابقات التي يحددها مجلس إدارة رابطة الأندية من قبل بداية الموسم. 2. اعتبار نتيجة المباراة المنسحب فيها مهزوما 2-0 وخصم عدد 3 نقاط من رصيده، بخلاف المباراة التي اعتبر فيها مهزوما، ويعاد ترتيب الفريق ضمن جدول المسابقات. يعني نتيجة المباراة عشان محدش يفتي، احنا بنكلمك من اللوائح وقانوني. نتيجة المباراة هتطلع 2-0 للنادي الأهلي في حال عدم ذهاب نادي الزمالك، وهيتم خصم 3 نقاط من نادي الزمالك غير المباراة اللي هيعتبر فيها مهزوم اللي هي مباراة الانسحاب. 3. معاقبة كل من له صلة بقرار الانسحاب طبقا لتقرير الحكم والمراقبين وإدارة المسابقات الحق في الاستعانة بما تراه في هذا الشأن لاستيضاح وأخذ القرار طبقا للائحة. وتنص المادة 152 من لائحة رابطة الأندية حال انسحاب الفريق ولم يستكمل المسابقة توقع عليه غرامة مالية طبقا لفئات المسابقة التي يحددها مجلس الإدارة قبل بداية الموسم. يعني هيكون في غرامة قبل بداية كل موسم يدفعها النادي طبقا للوائح والقوانين، وهيتم معاقبة كل من كان له صلة بحالة بالانسحاب لنادي الزمالك. أيا كان حد ليه صلة بقرار انسحاب نادي الزمالك هتتم معاقبته. إذا كان انسحابه في الدور الأول تلغى نتائج مبارياته السابقة ويعتبر كأنه لم يشارك في المباريات. يعني لو الانسحاب ده كان في الدور الأول، هتتلغي كل نتائج مباراته اللي لعبها في الدور الأول، ويعتبر لم يشارك في هذا الدور. إذا كان انسحابه في الدور الثاني تبقى نتائج مبارياته كما هي في الدور الأول بالنسبة للفرق الأخرى. تلغى نتائج مبارياته التي شارك فيها في الدور الثاني وكأنه لم يشارك في الدور الثاني. يعني لو الانسحاب في الدور الثاني، نتائج الدور الأول هتفضل زي ما هي للفرق اللي لعبها، ونادي الزمالك هيتم إلغاء جميع المشاركات اللي هو شارك فيها في الدور الثاني. وتوقع عليه غرامة مالية تحددها إدارة المسابقات وهبوطه إلى الدرجة الأدنى، يعني يهبط للدرجة الأدنى. تختص لجنة شؤون اللاعبين بالنظر في قيد لاعبي النادي المنسحب والنادي الذي توقف عن الاستمرار في المسابقة. يعني بمعنى الأصح تنظر للاعبين اللي موجودة داخل النادي، تسرحهم بقى، تنظر في قيودهم، تطلعهم إعارة، تعمل اللي تعمله. ده اللي هيحصل من قبل إدارة لجنة المسابقات. الفريق المنسحب يحرم من المشاركة لمدة موسم واحد قادم مع بدء المشاركة في الدرجة الأخيرة للمسابقات التي ينظمها الاتحاد للفريق الأول.
كلمت حضراتكم يا جماعه من اللوائح ومن القوانين. يعني بمعنى الاصح نادي الزمالك لو ما راحش هيعتبر مهزوم 2-0، وهيتم خصم 3 نقاط منه غير المباراه اللي يعتبر فيها مهزوم، وهيتم معاقبه كل من كان له قرار او له يد في قرار الانسحاب. ويعني نادي الزمالك داخل في موال كبير وعامل مولد على الفاضي، ويعني بصراحة حالة غريبة جدا. وكمان نادي الزمالك بيهدد ان هو هيرفع للاتحاد الدولي، ساعتها يتم الرد كالتالي. الاتحاد الدولي هيقول لك انا ماليش دعوة وماليش علاقة بالامور والشؤون الداخلية. الكلام ده بتاع رابطة الأندية وإدارة المسابقات. يعني مش عارفين بصراحة نادي الزمالك. أتمنى يعني إن نادي الزمالك يعني يعود حساباته كويس يعني في الموضوع ده، لأن نادي الزمالك داخل في سكة بصراحة حيطة سد. يعني بصراحة عامل موال من غير موال، ونادي الزمالك هيلعب المباراة. تحياتي لحضراتكم، واستنونا في فيديو جديد وحلقة جديدة بإذن الله من أخبار وكواليس الكرة المصرية. السلام عليكم.